الرحمن الرحيم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله أستغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث إنما أشكو بثي وحزني إلى الله اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلع الدين وغلبة الرجال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم